السلام. هذا السوجي ديال الباك اس تي ان برودكسيون دي 2011، الدورة الاستدراكية ديال الراتراباج 2011. غادي نبداو بالكونترا، حيت فيه شي 2 ولا 3 بارتي. غادي نبداو بالكونترا د فاز. كونترا د فاز اللي عطاوهم باش يكملوها، باش يصاوبوها. الكونترا د فاز هي لا بيس، هي هادي بيس، هي لا بيس. غادي نكومبليتيو لهاد الشيء هذا كامل. هي لا ميزون بوزيسيون isostatique, les codes fabriqués non chiffrés, les outils en position de travail, la désignation des opérations, les noms des outils de vérificateurs et les conditions de coupe et d'avance. Après, غادي نكومبليتيو هاد لابارتي اللي خاصها هي بلا ميزون بوزيسيون، يعني بالريفيرونسيال والكونترا د فاز. لا بيس اللي عطاوهم في 2011 راتراباج ديسان ديفينيسيون، عفوا مرسوم هنايا مع لي سبيسيفيكاسيون جيومتريك كاملين، اي معلومات على لا بيس. يعني لا بيس مرسومه في ليشيل 1/2، لا ماتير 35 سي ار MO4 والديامتر اكسترا اكسترا. دونك هادو هما المعلومات، وهادو معلومات على لاكام. دونك لا بيس ديالنا هي هادي. غادي نشوفو شنو مطلوب في الكونترا د فاز، اش من فاز اللي غنديروها. الور هنا انا كتبت هنايا في هاد الورقه هادي، درت لافون بروجي ديال هاد لا بيس هادي كامله. لافون بروجي لا فاز 10 هي السياج، يعني غادي نشدو واحد لابارت كبيره وغادي نقطعو منها في الماغازان بيان سور. نقطعو واحد نشوفو ديك لابار اللي عندها الديامتر 204، نقطعو دونك ديامتر 204 وليبيسور ديالها 44. هذه لا فاز الاولى، فاز ديال السياج. هذه تيقطعها الماغازيني، هو اللي تيوجد لي بيس. يا حنا لي فاز ديالنا اللي تيهمنو هما اللي جايين من بعد. كتجي الاول ثاني فاز هي لا فاز ديال التورناج، فاز 20، فاز تورناج، دريساج ديال اف 1 والاف 3 والشاريوتاج ديال دي 2 الدريساج ديال اف 1 والاف 3 هما هي دريساج ديال اف 1 ديال هادي، والاف 3 هي هاد لا فاز كبيره. هادي لا فاز 20 ولا فاز 30. غادي نقلبو لا بيس باش ندريسيو هاد لا فاز 2 الاف 2 وندريسيو عاوتاني هاد لا فاز هادي، ولكن هادي غتسبق، هادي غادي تسبق ونقلبو لا بيس. لأن لا فاز 20 و 30 غدار في التورناج في واحد التور باراليل. ها هي فين مكتوبه فاز دو تورناج، دريساج اف 1 اف 2 شاريوتاج ديال 3. هنا هذه هي اللي كتهمنا. ابخي كاين من بعد ما نساليو من نوجدو هاد لا بيس، غتوجد ليهم هاد لا بيس هادي. غادي نمشيو للبروشاج. البروشاج علاش؟ باش نديرو البروشاج. سي ان بروسيدي اللي كيدير دي رينور انتيريور بحال هادو، هاد لي رينور انتيريور. البروشاج، من بعد البروشاج كيجي الكونتورناج. هاد الكونتورناج فين غنديروه في ماشينه كوموند نيميريك، هي اللي غادي تجي في لابارتي الثانيه اللي غادي نشوفوها من بعد، باش كنديرو لها البروغراماسيون. غادي تصاوب لها ماشينه كوموند نيميريك ونديرو لها البروغراماسيون. اذا البروغراماسيون ديال هاد الكونتورناج غيدير في لا فاز 20، هي اللي نديرو لي كوردوني دو بوين والبروغراماسيون. ابخي كاين لا فاز 60 ما ديروهاش. من بعد منين يساوي الكونتورناج غادي يمشيو للتريتمون تيرميك. باش يديرو التريتمون تيرميك لي سيرفاس، باش يزيدو في لا دورتي ديال لا بيس، يزيدو لها في لا دورتي دو لا بيس. شنو النوع ديال لا بيس ديالنا؟ سي ان اسي فيبلمون اليي. ممكن نديرو ان ترومب سامبل ولا دار ان ترومب. كاين دي ترومب خاصين بالنسبه لي زاسي اليي، سوا فيبلمون ولا الفورتمون. هادو راه في البروغرام ديال الدوزيام اني اس تي ان. ملي كنديرو تريتمون تيرميك لا بيس كتخرج لنا كلها كحله، لي سيرفاس كيخرجوا كلهم يعني ما مزيانينش، كلهم نوار. اش كيديرو؟ تندوزوها في لا يعني ما قبل الاخير ديال لا فاز. كنديرو ريكليفيكاسيون ديال لي بروفيل ديال لا بيس. بروفيل، هاد لي بروفيل هادو نديرهم هاد
نديرو لا ريكتيفيكاسيون. من بعد كاين كونترول فينال. الكونترول فينال شنو هو؟ الكونترول فينال هو الميترولوجي، هو الميترولوجي. غير واحد الملاحظه هنايا، بهاد لي فاز ديال السياج من بعد لي فاز ديال التورناج من جهه عاوتاني نقلبو لا بيس نديرو جهه اخرى، مشاو ديريكتومون هما البروشاج، مشاو ديريكتومون البروشاج باش يديرو لونور. اذا شنو هي لا رومارك هنا بالنسبه لي؟ هنا لا رومارك راه نساو هادي معلومه، سي ان سوجي ديال 2011. هنا ما نساو واحد لافاز ديال باش يديروا هاد لا ليزاج هادي. انا قبل ما باش نديرو بعدا البروشاج خصنا نوجدو بعدا سميتو لا ليزاج، عاد نديرو البروشاج. الو فيما يخص هاد البروسيدي اللي كيدير لي روني هاد البروشاج، كاين ان اوتر بروسيدي اللي كيدار سميتو المختزاج. اذا الا مثلا جاكم شي سؤال على شنو هما البروسيدي باش كنصوبو لي رونير انتيريور، بحال كيكون عندنا وحده ولا جوج، ممكن تكون وحده ممكن جوج ممكن تكون ربعه ديال لي رونير، نديرو سوا البروشاج سوا المورتيزاج سوا المورتيزاج. وهاد لا بيس هادي يعني ما غيصوبوش بزاف لينوتي، يعني ماشي بزاف محدوده. هما يستعملوا البروشاج كان بامكانهم يستعملوا غير المورتيزاج، لان البروشاج غالبا تيستعملوه بالنسبه لي ترافاي اون سيري. هادو معلومات كلها فيما يخص لا بيس، يخص لا بيس ديالنا. نشوفوا هاد لا فاز ديالنا هنايا، نديرو لا ميزون بوزيسيون ديال لا بيس. لا ميزون بوزيسيون ديال لا بيس يعني هنا كنعرفوا لي بيس بحال هاد الشكل هذا ديامتر كبير. اون فوا كيكون الديامتر سوبيريور، اون فوا كيكون الديامتر سوبيريور لا لونغور، سونتراج كور، سونتراج كور، سونتراج كور. اذا شنو خصنا لا فاز سونتراج كور، يعني لا فاز غتاخد 3 والسيلندر غياخد، نديرو ليه 2 زابوي. هادو سيت اون بيس بروت، هادي سيت اون بيس بروت. اذا غادي ندير لي سامبول ديالي نديرهم بحال هكا. لاحظتوا درت دو تري علاش؟ لان سيت اون بيس بروت. الا كانت لا سيرفاس ايجوني كنديرو ان سيل تري، ندير ان دونك دو 3. هذا النوع ديال الكونتاكت ديال لابوي. وهاد العلامه هذه اللي كنزيدو دو تري كتعني سيرفاس بروت، وهاد لو تري اللي كنزيدو هنا يعني سي ان ابوي فيكس، سي ان ابوي فيكس il n'est pas réglable. درت هنايا ونديرو 4 و 5، هذه حتى هي بروت 4 و 5 نديرو هنايا. ونزيد السيراج الفوق، السيراج حتى هو سي ان سيراج كونسونتريك. يعني على شنو كتعني ديك الكلمه ديال السيراج كونسونتريك؟ كنعرفوا الموندران البورت بيس عنده 3 مور، خصهم لي 3 مور يقبطوا لا بيس. الا كان بعض المرات ملي كنديمونطيو لي مور وكنعاود نمونطيو ما كنمونطيوهمش مزيانين، كيصدق مثلا لا بيس حنا غنشدوها غير بجوج واحد ما كيشدش مزيان. اذا لي 3 مور خصهم يشدوا مزيان. هذا هو السيراج كونسونتريك. وهاد لي مور بعد ديال السيراج كونسونتريك سو سون دي مور دور. وعلاش درنا هاد العمليه هادي ديال هادي درناها؟ كنستعملو غالبا لي بياس اللي تيكون بروت. ماشي مشكل، حنا واخا يكون نوع ديال الكونتاكت ستريي، واخا تبقى ديك لا تراس لان غادي من بعد تيجينا. اذا درنا لا ميزون بوزيسيون ديال هاد، غادي نديرو لي زوتي اون بلاص. نديرو لي زوتي. Alors قبل ما نديرو لي زوتي جو بريفير ندير لي كود فابريكي، لي كود فابريكي. alors لي كود فابريكي عاوتاني لي كود فابريكي كدير ما بين لا سيرفاس دابوي و لا سيرفاس ايجوني، سيرفاس دابوي و سيرفاس ايجوني. ها لا سيرفاس دابوي يعني اللي فيها لي زابوي، لا سيرفاس ايجوني ها هي. اذا غادي نجي هنا ندير لها بحال هكا، ما نديروش دو فلاش، لا ندير ان بوان. وهاد البوان هذا يعني البوان اللي لا سيرفاس اللي فيها لابوي كتنطلق حتى تمشي لهنا. هادي سي سي اف 3، سي اف 3، سي اف 3. وغادي نزيد ندير ان اوتر سي اف
حيت هاد لا سيرفاس يجيني كاينين دوزيام سيرفاس يجيني، ها هي نفس الشي. غندير لها هكا فلاش وندير ان بوان هنايا وندير سي اف ان، سي اف ان تيبقى الديامات، الديامات غادي ندير له بحال هكا، الديامات ندير بحال هكا. الوغ ملي كندير الديامات كندير دو فلاش هاكا هنا وهنا، هنا وهنا. من بعد نشرح لكم علاش كنديرو دو فلاش وكنديرو دو سي اف، دو سي اف دو. الا خديناها غير مرية، الا خديناها غير مرية سي اف كنجيو هنا، الا خدينا غير مرية كندير له بحال هكا ان بوان هنا وكنهبطو كنديرو اون فلاش وكنديرو غير سي اف وحدة، سي اف وحدة. والسي اف الاخرانية هي ديال الشونفران، ها هو شتي الشونفران، الشونفران ها هو. وغنديرو هنايا سي اف هاد بلا ما نعاود نتراسيها، ندير سي اف 4 يعني هاد الشونفران الصغير هنايا. هذا en ce qui concerne la mise en position ديال لا بيس. Et après خصني نصاوب لي زوتي دو كوب، نصاوب لي زوتي دو كوب. عندي ان دريساج وعندي ان شاريوتاج. دريساج غندير هنايا واحد لوتي هنا، واحد لوتي هنايا. وهاد لوتي هذا اللي غندير دابا هنا سي انا خصني ندير لوتي كاربير، ندير لوتي كاربير ندير له بحال هكا. سي ان اوتي كاربير. الوغ ملي كنسمعو لوتي كاربير راه ماشي كل لوتي كاربير، راه هي البلاكيت، هي هاد البلاكيت هادي، هي هاد البلاكيت اللي كتكون ها هي مفيسية بأون فيس هنايا باش إلا تهرس مثلا هاد لاريت هادي ممكن ندورها. و لافونس ديال هاد لوتي هذا غيمشي بحال هكا، نديرو الام اف موفمون دافونس. ونصاوب لوتي ديال الشاريوتاج، لوتي ديال الشاريوتاج ندير ان اوتي هنايا اللي غيشاريجي لنا هاديك الديامات. غنصاوب بحال هكا. عاوتاني هنا هاد لو بوان هذا سي اون فيس، سي اون فيس. إذن غيدير لنا الشاريوتاج، هذا غيدير لنا الدريساج ويدير لنا حتى الشونفران. دونك هنا tout ce qui concerne la mise en position, les codes fabriqués ou les outils de coupe. نكومبليتيو هاد لابارتي ديال الريفيرونسيال. هنايا درنا ابي بلان، راه ممكن في الكوريجي تشوفوا هاد الكوريجي تشوفوا هاد الشيء هذا. انا بالنسبه لي غير الشرح. لابي بلان سير بي ان، سير بي ان. ها هو هاد لا سيرفاس هذا هي مكتوبه بي ان، شتي بي ان هاي بي ان. لابي بلان سير بي ان. عندنا 3 زابوي، 3 زابوي. كنعرفوا بان لابي بلان شنو فيه. لابي بلان راه فيه اون ترانسلاسيون و دو روتاسيون. اي ابخي عندي شنو 4 و 5. ملي كيكون عندنا 4 و 5 سي ان سونتراج. هاد 4 و 5 سي ان سونتراج كور، سي ان سونتراج كور. درناه على لا سيرفاس بي، نسموها لا سيرفاس بي. دونك على سونتراج كور سور بي و بي دو. وابخي كاين السيراج، السيراج راه محسوب معاهم، راه فيه السيلندر كله فيه 4 و 5 والسيراج كونسونتريك السيراج سور بي دو. كومبليتيو هاد سميتو هنا. الور عندي الان و دو و 3. لوبيراسيون الاولى اللي غادي ندير، لوبيراسيون الاولى غندير دريساج
دريساج ديال اف ان، دريساج ديال الاف ان، وغتعطينا سي اف ان. لوتي اللي غادي نستعملو بما ان كنديرو الدريساج بلا ما نقلبو، يعني بلا ما يجيب شي حوايج من راسو، كدير ان دريساج، كدير اوتي ادريسي. هنا استعملنا اوتي ادريسي، تستعمل اوتي ادريسي يعني بلا ما ندخلو في لي ديتاي. ممكن دير مثلا كودي ا 45 دوغري. الفيريفيكاتور الكاليبر كوليس، فيريفيكاتور كاليبر ا كوليس. فوقاش كنستعمل هاد الكاليبر كوليس؟ الا ملي عندي سوا لي ديمونسيون انتيريور ولا اكستيريور اللي كيكون عندهم لي زيتي ديالهم لي ديزان، يعني بلوز او موان 0.1 بلوز او موان 0.2 ولا دي حتى دي سونتيام. يعني كاليبر كوليس من الاحسن ناخذ الكاليبر كوليس ديال الكاليبر ديال 1 سيكونتيام، بريسيزيون ديالو مزيانه، بريسيزيون ديالو راه مزيانه بارابور للديزيام. 1 سيكونتيام يعني 1 تقسمها على 50 كتعطيك 0.02. هو لا فيتيس دو كوبلي عطينا في لي دوني ديال 100 100. لافونس بار تور 0.1. الان 156. الان ايكال ا 156. هادي معطيه هادي جو كالكولي ممكن نديروها هنايا. هاي نديرو ان ايكال 1000 في سي على بي فوا دي. 1000 هي ها 1000 فوا لا فيتيس دو كوب 100 مقسومة على 3.14 مضروبة في شحال ديامتر بروت اللي عطاونا 204. ديامتر بروت 204. انا كنت وريتها لكم في الاخر. ها هي بارتي سياج ديامتر 204 دي بيس 204. وغادي نشوفو شحال غتخرج لنا. هي هاديك غتخرج لنا 156، هي اللي كاينه هنا 156 تور بار مينوت. الفي اف هاهي 156 تور بار مينوت. الفي اف ما كايناش. بروفوندور دو باس ما عطاوهالناش، ماشي مهمه. هادي ماشي مهمه، حيت من بعد نقول لكم علاش ماشي مهمه. الفي اف خلا حتى هي ما سي با لابان باش كومبليتي، ولكن في حالة ما مثلا يعطيونا مثلا كالكيلو الفي اف ما فتونا راه هي ان فوا اف. ان هي 156 فوا لافونس، ها هو فوا لافونس، ها هو 0.1 فوا 0.1. اذا غتعطينا 15.6. شنو هي لونيتي ديال المليمتر؟ هي لونيتي ديال لافونس هي مليمتر بار مينوت. مليمتر بار مينوت. شوفوا لوبيراسيون الثانيه اللي غنديرو هو الدريساج. دونك سي با لابان باش كل مره نبدا نبين الديسنت ديفينيسيون باش نوريكم لي اف 1. شوفوها نتوما في الكوليجي. الدريساج ديال اف 3 اي شاريوتاج ديال دي 2. اذا غيكون عندي جوج ديال لي سي اف 2. سي اف 2 راه ديال الديامتر. هاي سي اف 2 ايكال، دوك قالوا لنا نون شيفري سي اف 3. سي اف 3 هاهي نون شيفري تاهي. نون شيفري هي لا بيس كلها ليبيسور ديالها كلها فيها 44. كلها فيها 44 ولا بيس فيني كلها فيها 40. سي با لابان باش ندخلو في لي ديتاي. انا كاين واحد لي بتي زيرو هنايا. شنو غندير انا؟ غندير دريساج وندير شاريوتاج. شنو غندير لوتي؟ عندي دريساج وشاريوتاج. نكتب هنا تو سامبلومون اوتي. هاهي دريساج اوتي ادريسي اي اشاريوتي. بلا ما ندخل انا في التفاصيل لي ديمونسيون اللي معطيين في الديسان ديفينيسيون. ديمونسيون نعاود نوريكم عند ديسان ديفينيسيون. شوفوا الديسان ديفينيسيون. شوف 40 ما عندهاش لي تي. هادي ما عندهاش. دونك لي ديمونسيون ديال هاد لاكام هادي ما عندهاش اهميه. لي ديمونسيون اللي عندهم الحاجه اللي عندها الاهميه هي لاكام. هما لو بيت ديالهم هما يصوبوا حتى هي لاكام. دوك لي ديمونسيون اللي عاطينا بلا لي زيتي دونك ما عندهمش واحد الاهميه. الحاجه الوحيده اللي عندها الاهميه عندهم هي لاكام ولي سبيسيفيكاسيون جيومتريك.
الوغ بحال ما الا قالوا لكم شنو هو المونتاج شنو هو الانسترومون ولا الموين باش كنكونترولي لي سبيسيفيكاسيون جيومتري كاملين كيف ما بغات تكون، كنديرو تو سامبلومون ان مونتاج دو كونترول. اذا هنايا غنديرو كاليبر كوليس، كاليبر كوليس. لوبيراسيون الاخرانيه هي الشونفران، شونفريناج ديال سي ان ديال سي ان، وغادي تكون عندها سي اف 4 معطيه هنا الفوق، هي سي اف 4. شكون اللي كيدير الشونفران؟ معروف هاد لوتي، هو اللوتي الاولاني اللي شفنا ديال اوتي. لوتي ممكن ندير لوتي بلا ما نقولهم لا شاريوتاج ولا دريساج، سي لو ميم اوتي اللي استعملها في الاول، لوتي دريسي. اي انا غنزيد ديك العمليه ديال الاخرانيه ندير شونفريني وكاليبرا، ماشي كاليبرا كوليس، لي شونفران ممكن دير كاليبرا كوليس، كاليبرا كوليس. ممكن دير ان بتي مونتاج دو كونترول، مونتاج دو ما عندوش شي اهميه. الشونفران ماشي مهم. بالنسبه لي فيتيس عندي 100 دائما تبقى نفس 100 لافونس هذه نفس هنايا، حيت كنديرو نفس 0 1. غادي نلقاو عاوتاني بحال غادي نلقاو 156 هادي راه وريتكم كيفاش الكالكول ديالها، هي فين هي التطبيق ديال الان وديال في اف. دونك فوالا هادشي كله تو سكي كونسيرن يعني الكونترا فاز. ما عرفوش شتي حاجه، جو درت كلشي. نزيد هاد لابارتي هادي ديال هاد لابارتي ديال مونتاج ديزيوناج. عرفوش درتو، واش كان عندكم الوقت باش ديروا مونتاج ديزيوناج؟ لا بيس ها هي، شتي فين هي؟ لا بيس ديال لاكام ديالنا لا سيلويت. وهاد المونتاج دو كونترول لا لما غنستعملوه، راه غنستعملوه باش نصاوبو لاكام، لا كام يعني الكونتورناج. وغادي تشوفوا في الكوريجي غادي تشوفوه هي لا فاز ديال الكونتورناج، يعني لا فاز 50. ها لا بيس ديالنا هي هادي بيس ديالنا. وهاد لا بيس هادي لا ميزون بوزيسيون ديالها شي فين محطوطه فوق هاد لا سيمال هادي. وهاد لا سيمال فين تحطات في لا طابل. شتي هاد جوج ديال لي بيس ما عرفوش شفتو لا اون فريزاج، هادو كيدارو في ديك لي رونور ديال لا طابل لونجيتيغنال. وهادي سي اون سيمال. دوك لا بيس ديالنا سي مونتاج ديزيناج. دونك لا ميزون بوزيسيون ديال بالنسبه للكونتورناج هي لتحت، ابوي بلون لتحت، والسونتراج بهذا لاكس هذا اللي درناه هو اللي غيدير. اذا 1 2 3 غتكون مثلا 1 2 3 هنا، 1 2 3 هنا ابوي بلون، والسونتراج غيكون واحد لابوي هنا وواحد لابوي هنايا، والسيراج من الفوق. هذا c'est un montage d'usinage pour réaliser le contournage في الكوموند نيميريك، يعني la phase 50. donc voilà la phase la partie الثانيه اللي ديال الكوموند اللي غنشوفوها في الفيديو الثاني. donc merci, à la prochaine vidéo.